السلام عليكم، ان شاء الله كامل راكم بخير. اللي قدامنا بيجو 406 نسميلة، مرحبا بهم. انا في العاصمة وجتنا لهنا 43. الف تحية ليهم. مشكل بواد فيتيس اوتوماتيك، قالك من الان للدو دير لي باتيناج، وكي تكون باردة ما يعقبش الدو سوبل وتخبط، ودي فوا تكون تمشي حتى دير شوك وتقعد في الطروازيام ما تبدلش لي فيتيس. كان فتحنا لابواط نديرو لها في ريباراسيون. شوفوا الزيت تاعها كيش كارثي، شوفوا الزيت تاعها. ومع انه هذا كله زايد، قالك درت لها فيدونج ب4 لترات ونص، ودار لها الزيت بالزيت كاسترول. كاسترول ما يصلحش في لابواط هذيا، ما يجيش كومباتيبل معاها اصلا. دوكا هنا في ريباراسيون، نرجعو لكم بعد ما نجربه. بعد ريباراسيون الان لوفي بصبعه دي 3 2 كيما قلنا. ما تقدرش تاكتيفي الان الا اذا درتها في الدو. الان سوقوها مود سبور، ها نعطيها اكتيف. عقبت الدو درك راه في الدوزيام مود سبور. الله يبارك، ترمينيت وين يلح. كنهزوها هكا نحى المود سبور، هكا هزيت رجلي شويه. دوكا نسيوه في 80. الله يبارك، ربي يبارك ان شاء الله. الف تحيه الناس ميله يا خويا، اعطينا رايك. الله يبارك خويا، والله ما شاء الله يخليك ضيفه. والله الله يبارك خوتي، وناس ملاح، انسان ما شاء الله يا خوتي. هذا انسان فري يعرف السياره 406 فري يخدمها. كنا شويه على الدفلة اللي وكانت صح معدبتنا. ودوكا والله الله يبارك تريقلات، والحمد لله خوتي. والف تحيه لخونا زاكي.